حلقه جديده من حلقات كويزين خديجه. الحلقه ديال اليوم ان شاء الله باذن الله عندي لكم كروفيت سوتي ساهل ماهل بسيط بطريقه بسيطه. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو. كما كنقول لكم دائما ما تنساوش ديروا جيم تبارطاجيو لا فيديو، ما تنساوش لي كومونتير، شجعوني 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 وندوزو ان شاء الله نشوفوا المقادير. بالنسبه للمقادير عندي تقريبا هنا واحد 300 غرام ديال الكروفيت. بالنسبه للكروفيت انا حيت له كما كتشوفوا الراس وحيت له دوك الرجيلات اللي كيكونوا لداخل ديالو، وغسلته تماما. ممكن تحيدوا له كاع هاد القشره كامله، انا كيعجبني كيكون بحال هكا كيكون زوين. بالنسبه للعطريه غادي نحتاج عندي هنا نص معلقه صغيره ديال الخرقوم، نص معلقه صغيره ديال البزار، معلقه صغيره عامره ديال السكينجبير، معلقه ونص صغيرين ديال التحميره، شويه الملحه. غنحتاج للربيع ثومه واحد 4 ديال الريوس محكوكين، واحد الحكه ديال لو زيست ديال الحامض، انا درت هنا الحامض خضر. وغنحتاج الزيت البلديه وغادي ندوزو دابا نصاوبوا الكروفيت ديالنا. اول حاجه عندي المقله ديجا راه سخونه، غندير فيها تقريبا واحد 3 المعالق ديال الزيت البلديه. اول حاجه غادي نسوطي الثومه ولو زيست ديال الحامض، نخليهم غير يتشحروا شويه. ممكن ديروا حتى الزبده، انا كنفضل ندير غير زيت البلديه بوحديتها، وممكن ديروا غير زيت روميه اللي ما متوفرش عنده زيت البلديه. نخليو الثومه ديالنا تشحر. انا كما كتشوفوا صافي تشحر ليا داك الثومه ولو زيست. غادي نضيف الكروفيت ديالي، العافيه تكون متوسطه. ندوز دوك الشعيرات ديال الكروفيت وغادي نضيف العطريه كامله ونصوطي مزيان. دابا هاد الكروفيت ديالي كما قلت لكم النار تكون متوسطه، نخليه حتى يشد راسو شي شويه. غادي نضيف داك ساعه القزبور، انا كنت مغطياه باش داغي يسهر ليا. غادي نضيف له الربيع صافي ونبدا نصوطي فيه، يعني واحد ميم با واحد 5 دقائق اللي غادي يحتاج ليا، يعني 3 دقائق بلا قزبور و2 دقائق بالقزبور. انا غنتسنى واحد 2 دقائق هكاك تقريبا صافي ونطفي عليه ونشوفوا ان شاء الله في طبق التقديم. الطبق ديالي النهائي وهذا. كيبقى اخر توش كندير لها هي انني كنرش على شويه ديال الكمون. كاين اللي كيبغي يدير الكمون مع الشرموله، انا كنفضل انني ندير الكمون في هذا الاخر باش كتلقى يبقى الريحه ديالو زوينه والفوائد كيبقاو زوينين. عصره الحامض اكيد، هنا كما كنعرفوا حنا الحامض كيتواتى مع الكروفيت، كيتواتى مع الحوت. وكيف ما كتشوفوا هذا هو الكروفيت سوطي. نتمنى ان شاء الله تجربوه، طريقه سهله وبسيطه وسريعه. كما كنقول لكم دائما ما تنساوش ديروا جيم تبارطاجيو لا فيديو. نتلاقاو ان شاء الله فيديو اخر في وصفه جديده، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.